مشاهدينا قررنا نقتحم محطة وقود ديزول عشان نفهم شو السيرة. تمضمض بمياه مخصصة للفم. شو السيرة والله مش عارفين. مش عارفين؟ لا. لازم نركز على المي خلال كل فترة الإفطار. فيش الناس بطلت تطيق بعضها، مش طايقة بعضها. إيه.